حبيبي والله، ممكن اسالك سؤال الله يخليك؟ الجاكيت هذا كم سعره تقريبا يعني؟ هذا طويل العمر 129000. هذا ب 100 29000، صحيح. 129 الف، ها؟ صح، هذا crocodile كله من ال front. ال sleeves بيجي lambskin، اللي هو اطرى انواع الجلد، وبيجي الظهر تبعه كمان من ال lambskin، اللي هو اطرى انواع الجلد الموجوده بالسوق. ايوه، وفي عندكم تي شيرت ب 27000؟ ايه، في قميص هيدا مثلا. اي واحد؟ هذا القميص. هذا كم سعره؟ هذا سعره ب 29000. هذا 29000؟ 29000، هذا داخل له crocodile من هون details. كله suede leather، كله شموا. ايوه، عندي شخص عزيز علي اسمه محمد المهيري. والبركه. يوم كلمته قال لي مستحيل، قلت له مستحيل مو مشكله، انا بروح المحل بصور لك، يعني الحين نشوف. اهلا وسهلا. ايوه، ال message هذا بس حق محمد المهيري. وسلامنا له. حبيبي والله. هذا قلت لي كم سعره؟ هذا 29000. 29000؟ صحيح. وهذا الجاكيت قلت لي بكم؟ هذا ب 129000. هذا ب 129؟ صحيح. يعني الفرق 100000 درهم. صحيح. ايوه، شكرا يا احمد. أهلا وسهلا. شكرا، تحياتي لك حبيبي. تحياتي.